هادو كاملين فابور. gratuit، كنحسبوا مع العبار، كندوزوهم حنا فابور، ما كنحسبوهمش في الحساب. نعم، وتوصيل راه فابور فين ما كنتي في المغرب. هي اليوم تخفيضات خطيرة في المحل كامل عند خويا محسن، هاوتا تابع هاوتا. شحال الجمال! الخدمة اش هاد متقونه. الاناقه! دائما وابدا. اش هاد الرقي! اللهم بارك. نعم، تبارك الله، مخدوم على الاخوان، والله الا انتم الفيرزاتشي. ماشي اي طبله، انيقه. لا. الصراحة لا، انيقه عطات واحد وجميلة. l'effet واعرة للصالون. عود bois rouge، انت كما كتشوفي. تبارك الله. finition. الزليج المغربي ها انتم، ولا حتى هو في الصالون المغربي هذا بال rangement ديالو، la finition. والله الا فكرنا في الزمن الجميل. اخويا الزمن محسن. الجميل. 20 سنتيم كنديروا فيها ان شاء الله. حتى هي مخدوم عليها بالزليج المغربي. الزليج المغربي باللاواط مزيان المحبب. جا ان شاء الله يقول موديل رشيده غادي تصوب بحال هذا، يا سلام. ويشجعوا الاخت رشيده، كتستاهل كل تنويه. بارك الله. وكتستاهل كل تشجيع. المتابعين يديروا j'aime و partage، الحاضر يعلم الغيب. السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعي قناة عالم تسوق، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم بخير وعلى خير. محل صالونات محسن داير تخفيضات كبيرة في المحل كامل بمناسبة اقتراب راس السنه، واليوم الحدث الخطير، الزليج المغربي حاضر في الصالونات وبقوه، ولاول مرة على اليوتيوب، موديلات 2026 تقليدية وعصريه فخمه، توصيل مجاني لجميع المدن ومتاح حتى خارج المغرب. بالنسبة للعنوان، حنا في ولاد وجيه، مدينة القنيطره. خليو لينا في التعليق من اين مدينة كتشاهدوا la vidéo، وخليو لينا بطبيعة الحال like باش كتشجعونا، بارطاجيو والاشتراك، وعلى بركة الله. واجوا معايا الاخوان الاخوات كاملين تعرفوا على التخفيضات اللي وجد لكم خويا محسن في هاد راس السنه. السلام عليكم خويا سلام محسن. اخت رشيده، مرحبا. أخبارك؟ بك، مرحبا اخت رشيده، مرحبا حبيك جنة. بالمتتبعين عالم التسوق، مرحبا بكم. اليوم عندنا لكم هميزات ان شاء الله في ال canapé وفي العود، موديلات ديال 2026 جداد ان شاء الله و promotion وهوته. ان شاء الله غتشوفوا شي حاجة الخيال العلمي ان شاء الله. بالنسبة للتوصيل، داخل ارض الوطن مجاني، خارج ارض الوطن دير واحد النسبة كنتعاونوا مع ال client، توصيل واحد السيد كيوصل لهم السلعة حتى لباب الدار. نعم، الله يعطيك الخير. بالنسبة للمحل راه كيبقى حال طيلات الاسبوع بطبيعة الحال، دائما دائماً. كنقولوها. إن شاء على الله. بركة الله، باش على غادي نبداو؟ بركة الله، نبداو بال 3D tendance، حاجة tendance اللي ديما كيخدموها الناس. ما كتشوفي، ها انت 3D. ما قلتي الخيال العلمي، حتى الخيال العلمي. خيال علمي. فعلا. يا اخي محسن، شحال الجمال! الخدمة اش هاد متقونه. الاناقه! دائما وابدا. اش هاد الرقي! اللهم بارك. شوفوا معايا، تبارك الله، الخدمة متقونه ما شاء الله. بالنسبة للعود اخويا محسن؟ بالنسبة للعود، هذا العود ديال رومانيا دائما وابدا. Finition، راكي عارفه الخلطة السحريه ديالنا. الخلطة السحريه، la brillance، خدمة متقونه، la finition. وراك كلشي باين على العين. شوفوا معايا. كما كتشوفوا، العود هنا ديال رومانيا، رومانيا معروفة بوخارست، راه الخدمة ديالهم، العود ديال رومانيا راه غني عن الشهادة التعريف. ديالنا راه مجروحة فيه. هذا هو اللي كاين. شحال غادي يبقى هذا المتابع؟ بالنسبة لهذا ديال 700 درهم، 500 درهم. غيبقى ب 500 500 درهم درهم. فقط، ولكن ضروري. يقولوا لي جاو من عالم التسوق، غنحسبوا لهم 500 درهم. هذا راه العود رومانيا ديال 700، ديال 800، العالم التسوق غيبقى الا 500 درهم. 500 درهم. وهادو هما الكوانات. الكوانات هما. ديالو. كوانات جاو على هذا الشكل هذا. وهذا كيبقى لكم le choix، بغيتوها مثلثه، فرماجه، اللي بغيتو نتوما. صافي الاخوان الاخوات، اش غندوزو دابا؟ ندوزو للطبيله ديالو، نعطيكم واحد الفكرة على الطبيله ديالو. واخا، شوفوا طابلتها ما شاء الله كيفاش جات، يا سلام، بارك الله. شوفي هذه الطبلة شجره، راه كلها عود، سمعي. شوفوا، تبارك الله. تبارك الله، راه الطبلة هذه شجرة. اخر ما غنت ام كلثوم اخويا اخر ما محسن. غنات ام كلثوم. تبارك الله. شوفوا معايا الطبلة كيفاش جات من هنا، شي حاجات الهبال، خدمة لداخل مخدومه، وتبارك الله الجاجه، تبارك الله. بالنسبة للطبله كتبقى مربعه، دايره، اختيار كيبقى؟ بالنسبة للطبله ديال. كتبقى اختياريه، سواء بغاوها طبله carrée، بغاوها متمنه، بغاوها دايره، بغاوها مستطيله، كيبقى الاختيار ديال ال client وعلى حسب المساحة ديال الدار اللي كتكون. les cendriers ديالها؟ les cendriers ديالها حتى هما كاينين متواجدين، بغاو بال cendrier، بغاو بلا cendrier. مخدومة نفسها بحال الطابله. كيجيو بحال الطبله. بالنسبة بحال لهاد هكا. المتتبعه دارت غير الطبله، ما دارت ال cendrier. OK، لاش غندوزو دابا؟ ندوزو لهذا الموديل هذا. هذا الموديل هذا. هذا شوف، تبارك شوف. الله، la finition. الزليج المغربي، اللهم بارك، في الصالون المغربي. شوفوا معايا، تبارك الله، هادشي الاخر دابا اخويا محسن. هادشي الاخر، الاواخر هادشي. اخويا وري لينا، خلي لينا نوري لكم. بلاستيكه. هذه ليكم. هانتم شوفوا المتابعين، شوفوا معايا اش وجد لكم خويا محسن الاواخر. هانتم تبارك الله الزليج المغربي، هانتم ولا حتى هو في الصالون المغربي. كريمة المتتبعه من الديار الفرنسية واللي كتقطن هنا بولاد وجيه. بصحتكم وراحتكم، تبارك الله راه شي حاجة الفن تاع الفن ما شاء الله، والله الا بصحتها. صالون الفن شحال كيبقى هذا؟ بالنسبة لهذا الموديل داير 400 درهم، العالم التسوق 350. 350. 7000 وهذا ريال. فين غادي بالسلامة؟ هذا ان شاء الله كاين موديل غادي واحد الاقامة الداودي هنايا، وكاين هذا هو تا هو راه غادي تا هو غير هنايا النواحي ديال القنيطره باليونس. ناحية القنيطره. واخا بصحتهم، واخا فيها غندوزو دابا موديل تابع موديل. غندوزو لهذا الموديل هذا. هذا ما كيموتش. ما كيموتش، سليمانيه كما كتشوفي. دائما كنهضروا على الليطره الاخوان والاخوات. كاينش ال bois rouge، ديما الليطر ديال رومانيا، الليطر ديال رومانيا و la finition ال brillance، هذاك الشيء اللي كيبغي ال client. نعم، وحنا كنتواجدوا بطبيعة الحال ولاد وجيه مدينة القنيطره، توصيل لجميع المدن. هذه بشحال كتبقى؟ بالنسبة لهذا الموديل هذا داير 350، 7000 ريال. 350، 7000 ريال. شوفوا كيفاش جا ال côté ديالها. côté مجر كما كتشوفي. ماشي. شوفوا تبارك الله، ها انتم. مجر. شوفوا العود الليطر تبارك الله ما شاء الله. اللون راه كيبقى اختيار، ماشي بشرط ديروه بهذا اللون هذا. لا ماشي بشرط. ماشي بشرط. وهذه واخا. كما كتشوفي الطبلة ديالو. هذه الطبلة الطبلة ديالو حتى هي. تبارك الله موديلات يا سلام. هذه الطبلة مستطيله ديالو. درتي بعدا السلوفان صافي. هذا ضروري. ناوي دي السلعة الموالية. ضروري ان شاء ايوا جيت الله. انا كنجرب باش غادي نصور لكم الموديلات قبل ما يطيروا. شوفوا تبارك الله، شوفوا تبارك الله الطبلة بغاوها هكا هما طويلة. بغاوها مستطيله كما كتشوفي. مازال الزاجه. مازال ان شاء الله الزاجه. تبارك هادو مع الله. اللي دايرين فيهم الزاجه غيخرجوا دابا شوية. هذه في المرحلة الاخيرة كنديروا الزاجه ان شاء الله. حتى هي مخدوم عليها بالزليج المغربي. الزليج المغربي. كتحمق. واخا شحال غادي يبقاو لينا؟ بالنسبة لهذا الموديل هذا تتبقى تقريبا 3500 4000 درهم. دابا شحال تحسب المتابع؟ صاوب لي مع المتابع. راه نخليها لهم 3500 درهم. 70000 ريال. 70000 ريال. ولكن كلها لاطر. كلها لاطر هذه، باللاطر هذه. ما تقدريش تهزيها والله العظيم الا طابله هناويه. واخا ندوزو ان شاء الله لهذا الموديل هذا تا هو موديل رشيده. موديل رشيده غني عن التعريف، راه كيمشي ويجي كيمشي ويجي. تبارك الله تخدم عليه هذا الموديل رشيده. لا تخدم عليه بزاف. ها هو كنقولوا موديل رشيده حيت انا هذا الموديل هذا هو اللي عندي في داري، ما على موديل رشيده. موديل رشيده يعني اللي جا ان شاء الله يقول موديل رشيده غادي تصوب بحال هذا واللون اللي بغيتو نتوما. واخا اللون كيبقى اختياري. وحتى التكايات راه دائما كيخدموا تيشوفوا بحال هذا ديال المجار راه كيديروا ديال المجار. اييه الاختيار كيبقى لكم. واخا هذا بشحال كيبقى؟ بالنسبة لهذا الموديل رشيده دائما promotion 350، 7000 ريال. 7000 ريال. واخا 7000 ريال. ندوزو simple. كاين هذا الموديل ال simple، عشاق ال simple. اييه شوفوا معايا 7000 ريال. ها هو حتى هذا غادي يبقى لكم ان شاء الله 7000 ريال. سكريني والرقم راه خليت لكم تحت من الفيديو. واخا وهذا وعشاق البلدي كما هذا كيرجع كيمشي وكيعاود يرجع ما شاء الله. كما كتشوفي هذا الموديل هذا chargé وبلدي وقديم، عبار قديم هذيك ديال رجعنا للتراث القديم. كما كتشوفي la finition والله الا فكرنا في الزمن الجميل. الزمن الجميل. شوفوا خدمة ال côté كيفاش جات يا سلام. هذه الطبيله ديالو كما كتشوفي الطبيله ديالو هذه. شوفوا معايا الطبيله. تحياتي من هذا المنبر للصانع المغربي فين ما كانوا، صراحة كيخرجوا من يديهم هي الذهب، الله يعطيهم الصحة وخلاص. واخا هذه الطبلة ديالها، هذه الطبلة ديالو carrée كما كتشوفي، carrée فيها زواقه هنا الوسط، كتبقى فيها زواقه الوسط. واخا وهذه الصندريات ديالهم، نشوفوا الصندريات كما كتشوفي الصندريات ديالهم. شوفوا معايا الصندريات في la finition راه الخدمة ديالهم متقونه جدا، كتبقى cendrier بلانديه. لا بلانديه والله العظيم لا واعرة. شحال كتبقى ال cendrier اخويا؟ ال cendrier هذه كتبقى ديال سميتو 1000 درهم، هذه راه كنحسبوها 1500 درهم 1000 درهم، راه كل عود ماشي خدمة ديال السوق ولا. راه كاينين الصندريات ابتداء من 700، ولكن غتضربي بها واحد شوية طيح لك، هذه بال garantie الصح والاتقان. ابتداء ولا قليل عندك من 1000 درهم ولا 1000 درهم؟ ابتداء من 1000 درهم للفوق على حساب ال cendrier، على حسب كل حاجة والثمن ديالها. واخا والعود شحال غتحسبوا لينا؟ بالنسبة للعود ديال هذا يلاه هذا كنحسبوا 400 350، حتى هو يبقى بحالو بحال 7000 ريال. 7000 ريال. 7000 ريال. واخا علاش غندوزو ندوزو لهذا الموديل هذا حتى هو كاين هاد الزواقه هذه ثاني، هذه راه الزواقه ولات عندنا قديمة شحال هذه ومازال كتخدم وتمشي مطلوبه في السوق بزاف تماما. شحال كتبقى هذا خويا بالنسبة لهاد محسن؟ الزواقه هذه كتبقى 350، 7000 حتى هي ريال. 7000 7000 ريال. واخا. 7000 ريال. شوفوا راه الموديلات كاينين بزاف، هانتوما منين تجيو عندهم ان شاء الله خويا محسن غادي يخيركم، يعني حنا كنوريكم على القليل من الكثير. واخا. ندوزو les canapés كما تشوفي، نبداو les canapés. ب canapé. مازال كاين شي طبيلات على برا غادي نوريهم لكم ان شاء الله. هانتوما شوف les canapés، شي حاجة اللي ما دايراش في السوق ومخدوم عليها. بالنسبة عطينا شي معلومات على هذا بالنسبة ال canapé. لل canapé كما كتشوفي كنخدموا éponge 33 دائما وابدا، وكنخدموا بالعود bois rouge، العود مزيان ماشي الصنادق، كنخدموا بال bois rouge وال tissu. وكما كتشوفي حتى la ouate، هذاك الشيء la ouate راه كنخدموا ب la ouate مزيان المحبب، ودائما الغشا دائما وابدا بالغشا ديالو. ضروري الغشا. اييه شوفوا معايا هاد الثوب هذا تبارك الله ما شاء الله، ثوب تبارك الله، الفن تاع الثوب. شوفوا معايا كيفاش مخدوم تبارك الله. راه موجودين في جميع الالوان. هذا bouclette كما كتشوفي، bouclette راه منفوخ شويه، وهنا كنديروا ال socle كما كتشوفي، ال lettre دائما وابدا، وال lettre كندوروه كامل على ال fauteuil، ماشي كنديروه غير في الجناب ولا كيدور كامل على ال fauteuil. وكما كتشوفي دائما وابدا la finition، كسطري على كلمة la finition، راه دائما ال finition عندنا هنا حاضره. تبارك الله عليك. شحال كيبقى هذا؟ بالنسبة المتابعين التخفيضات. بالتخفيضات 1400 درهم، هذا راه 1900 درهم. ما تهلا لي في المتابعين. هذا اخت رشيده من تنعاودوا ليه ال calcul راه كيطلع تقريبا 1300 درهم المتر، عندنا تقريبا في 100 درهم في الربح، فهمتي؟ هذا راه 1400 درهم، راه ثمن فوق مناسب. 1400 درهم باش غيبقى لكم هذا الصالون الهماوي. ندوزو لهذا الموديل هذا. نفس وقيله الثوب لا؟ اه نفس الثوب غير اللون تبارك مختلف. الله جا رائع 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 تبارك الله، اللهم بارك. شوفوا معايا الاواخر تبارك الله. تماما. شوفوا معايا هنا ال bardage تبارك الله جا في ال côté كيحمق بالمجر ياك؟ bardage لا بالمجر تشوفي، الا بغات touche lâche راه كنديرو touche lâche. تبارك الله. حتى هو 33 كان معتاد. 33 tissu مزيان ديال 90 درهم 100 درهم. بالنسبة لهنا اللي بغى يخدم برجليات inox ولا بلاستيك كنخدموهم، المهم كيبقى الاختيار ديالو. نعم اللون حتى هو راه كيبقى اختيار الاخوان. بالنسبة للون راه اختياري، بالنسبة للثوب راه كيبقى اختياري، راه فيه جميع الالوان وفيه الوان تلوينه زوينة فيه التلوينه. ما شاء الله. وهذا الثوب هذا كنخدموا بالثوب anti-tache ديال الطاليان، ايطاليا كما كتشوفي، والثوب ديالهم راه anti-tache، وراه دابا هو les tendances دابا. اييه ودائما كنقولوا بالنسبة للمخاد و les petits coussins راه ما كنحسبوهمش، كيبقاو gratuits كاملين. هادو كاملين فابور. gratuits كيتحسبوا مع كنحسبوا مع العبار، كندوزوهم حنا فابور، ما كنحسبوهمش في الحساب. نعم، والتوصيل راه فابور فيما كنتي في المغرب. التوصيل فيما كنتي في المغرب راه التوصيل فابور. دوزو واحد الموديل، هذا الموديل ها هو. كنا غادي نساو هذا الموديل اخويا محسن. ال trois D تا هو الموديل رفيع تبارك الله فخم. اللون ديالو شوية مغلوق كما كتشوفي، وشوفي تبارك الله القطيه كيفاش دايرة، touche lâche التربية كتحل بحال هكا. شوف تبارك الله اللهم بارك، الخدمة ديالو راه متقونه تحمق تبارك الله ما شاء الله. وهادو هما الكوانات ديالو، هادوك الكوانات ديالو كما كتشوفي. تبارك الله. هذا بحال هذا تقريبا على اختلاف، بحال غير هذا شوية ال noyer مفتوح وهذا شي شوية ال noyer ناقص واحد شوية. نعم، يعني بحال foncé شوية عليه، شوية واحد شوية dégradé ديالك. اييه، وحتى بالنسبة وقال ال côté على ما اظن ال côté ديالو مختلف. ال côté مختلف، هذا côté في شكل وهذا côté في شكل. هذا côté مجر كما كتشوفي touche lâche كيتحل بحال هكا، وكنديروا من فوق الزجاجة ديالو، راه تبارك الله côté هماوي تبارك الله، فن تاع الفن. كما كتشوفي ال côté ديالو راه كيجي بالزاجه ديالو، بالزاجه و la finition فيه. اش غندوزو خويا محسن؟ غندوزو لواحد الموديل اخر. اجيو معايا اليوم تخفيضات خطيرة في المحل كامل عند خويا محسن، هاوتا تابع هاوتا والاواخر 2026. اللهم بارك. هو هذا الصالون déjà خرج بحالو، déjà صورنا في الفيديو السابق وعاود خيطوا عنده الناس وصوبوا عنده الناس تبارك الله اللهم بارك. شوفوا معايا تبارك الله الخدمة المتقونه. هذه التكايه كما كتشوفي bombée، تكايه bombée ما تشوفي 20 سنتيم كنديروا فيها، كتجي مبومبيا كما كتشوفي la finition، وراه تشوف دائما وابدا ال bouclette. وبالنسبة لل éponge، éponge 33. من طبيعة الحال ال petits coussins ولا الكاردوات راه فابور ديال هذا الصالون. هذا بلا rangement ياك؟ هذا بلا rangement، الا بغاو بال rangement كنديروه بال rangement. حتى. حتى بالنسبة راه كما قلت سابقا، راه رجلين راه على حساب، بغيتي في لون العود، بغيتي بال noyer، بغيتي برجلين inox، بغيتي بلاستيك، كيبقى اختياري. le choix كيبقى لكم. الطابله حتى هي دايزه معاه. الطبلة هذه راه شوفي كما دايرة. تبارك الله يعطيها. الله. 3000 درهم هاد الطبله. هاد الطبلة هذه 3000 3000 لتر هذه. الله يعطيك. غزاله، انيقه. لا. الصراحة لا، انيقه عطات واحد وجميلة. l'effet واعرة للصالون. ما شاء الله. وهو بشحال غيبقى لينا هاد الصالون؟ بالنسبة لهذا الصالون 1400 درهم الهوسه الهوسه. 1400 درهم بلا rangement. تنقولوا بلا ب rangement دائما كتكون زايدة واحد 200 درهم. 200 درهم، واخا. كاين هذا الموديل حتى هو. هذا الموديل حتى هو داير 1400 درهم بلا rangement، بال rangement داير 1600 درهم. ما شاء الله. شوفوا معايا، شوفوا معايا حتى هاد اللوين هذا، نوعية الثوب اخويا محسن. هذا حتى هو bouclette، ماشي مرازي، شوية مdégradé عليه. غزال شتوي. شتوي تبارك الله. وزويون هذا بال rangement. وصحيح. هذا الموديل يعني هذا شي راه حاجة اللي بال rangement. تطول معانا. شوفوا الفن تاع الفن، هذا بال rangement. هذا بال rangement. ها انتم. كتشوفي. شوفوا هذا بال rangement. ديالو يعني باقي يعني كنلصقوا ليه ال mécanisme ليها باش كيبقى يطلع ساهل. نعم، باقي ال mécanisme باقي حتى كيبغي يمشي. حتى تيبغي باش ما يضربش بنادم. نعم، ايوا سيدي بصحتهم. هذا فين غادي؟ هذا ان شاء الله غادي القنيطره اليونس. غادي الاليونس. الأليونس. تحياتي الناس اليونس. قنيطره، واخا. هذا تا شحال غيبقى هذا بال rangement؟ كيبقى بال rangement 1600 درهم. هذا 1600 درهم. 1600 درهم. والطابله؟ بالنسبة لهاد الطبلة هذه simple بحال هذا الموديل، غنديروا فيها promotion لمدة اسبوع، 3000 درهم. باقي الزجاجة غدار هنا. ضروري الزجاجة ديالها. نعم، واخا. وهادو؟ بالنسبة les cendriers؟ لل cendriers راه كيبقاو 1000 درهم. كيبقاو 1000 درهم. cendriers راه كاس افريقيا. اييه والله الا كاس افريقيا، ان شاء الله يكون من نصيبنا. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. قول لي خويا محسن، بحال مثلا انا جيت مزروبه على الصالون، مزروبه مزروبه، معنى مزروبه. canapé. اي، على العود وعلى ال canapé. نديروا معاه شي محاولة نوجدوا لها في الوقت اللي شحال قالت لنا. تقريبا؟ بالنسبة لل canapé الا كانت ال maximum. مزروبه، سيمانه ونص. سيمانه ونص توجدوه. الا كان بلا socle، ما فيش ال socle من تحت، غير رجلين inox، راه سيمانه نوجدوه. كان بال socle كيتعطل واحد شويه، واحد السيمانة ونص حتى 2 اسابيع. واخا، ولا خديت انا شي صالون كبير باش غتبرعني؟ ونبرعوك بواحد جوج بوفات و les petits coussins فابور، كما كتشوفي هاد التحفة المعمارية هذه. الله يعطيك الخير، تبارك الله عليك. اللي راه كنقول لكم كيبقى اختياري، اجيو معايا. ها هو اخرى ثاني كنتظركم. شوفوا شوفوا معايا ثاني هذا bardage، شي حاجة الفن تاع الفن. كاين واحد التغيير ما بين هذاك الثوب وهذا. كاين هذا شوية dégradé ديالو. وغليظ شي شويه، لا؟ اه، غليظ. غليظ عليه. هذا بحالو بحال داك اللي شفنا من قبل الابيض. هذا الباج اللي كاين ليه. هذا بحال هذاك اللي لداخل. اللي لداخل. تقريباً، بحال اللي لداخل. Les petits coussins جاو واعرين صراحه. شوفوا المخاد، كنقولوا كاملين ديال هاد الصالون راه فابور، والتحت راه مخدوم بال socle، وهنا كما كتشوفوا معايا مخدوم côté bardage. bardage. هي شوفوا معايا اللون راه كيبقى لكم دائما كنقولوا اختيار. بشحال غيبقى لينا؟ بالنسبة لهذا الموديل يبقى 1400 درهم. 1400 درهم. وهاد الطبلة الهمباويه؟ هاد الطبلة هذه تبقى تقريبا واحد 3000 درهم، ماشي مشكل. ولكن راه الفن. لا لا، انيقه. شوفوا راه حتى هي جداً. bardage، شي حاجة انيقه. والله ما كرهتش حلها، ولكن دابا جاية الشتاء. هانتوما عندكم هنا خويا الوسط، شفتوا نديرو التبرقيقه تكون عا من برا، وهنا جات bardage في الجناب، تبارك الله. هنا غدير واحد الزاجه جات انيقه بزاف. صراحة تستاهل، فنه فنه. وتا الصالون جات مع الصالون، حيت الطابله bardage وال côté bardage. bardage، جات نسقيه. وهاد الطويبله؟ كاينه الطبلة هذه. غادي طبلة الشيشة. المحمديه. شي المحمديه. هاد راه فيها واحد الزواقه من هنا. ما ضروري. بيناش مع زواقه البلاستيكة. فيرزاتشي. غنوريكم واحد انتم شوفوا زواقه فيرزاتشي، تبارك الله. شوفوا هنا كيفاش جات تبرقيقه عا من هنا ومن هنا، كنطلعي من الجنب. ها انتم شوفوا تبارك الله كيفاش جات. هذه بشحال كتبقى؟ هذه كتبقى تقريبا 4000 درهم. هذه الطبلة ديال 4500. 4500. وكاينه كلها لاتر. كلها لاتر. ما تنهضروش على بوارو. لا. الاخوان والاخوات، التوصيل فين ما كنتم نوصلكم حتى لباب كاين الطريق. هذا. اخويا محسن. التوصيل، بالنسبة للتوصيل هنا داخل القنيطره، فين ما بغاو نوصلوا ليه ان شاء الله. حتى لباب الدار. حتى لباب الدار ون présenter يوه ليه. نعم. الله يعطيك الخير. وهذه تبارك هذه الله. طبله ديال زواقه رشيده كما كتشوفي، زواقه رشيده. مشات على زواقات رشيده، تبارك الله عليك. هذا متتبع من في اليونس وكذلك، واليونس عندنا بزاف متبعين. متتبعين بزاف. عندك اليونس، محمديه، ميموزا، اسبانيا، فرنسا. ما شاء الله. هذه بشحال بقات ليه؟ هذه تبقى ب 4000 درهم. ايوا بصحتك اسيدي. 4000 درهم. الله الا بصحتك، اللي كان كيتفرج فينا بصحته. وهذه؟ هذه طبله bardage 3500 درهم. ها هي. simple. 70000 ريال. هذه بالنسبة bardage. لل canapé يات كتجي زوينة في ال canapé يات. واعرة صراحه، فنه تبارك الله. دوزو لواحد الناموسيه كما تشوفي. اجيو. ها هي الناموسيه، ما تشوفي الموديل ديال هاد الناموسيه. شوفوا معايا هذه ناموسيه، نظرا لضيق المساحة السلعة خرجت على برا. صراحة ها انتم شوفوا هذا الموديل الجديد، غنقولوا 2026. 2026 كيبان لي وراه واحد ال gris تا هو غزال، تا هو واحد الراس، ها هو غزال هذا ثاني. هذه تقريبا جوج بلايص، هذه جوج بلايص، deux places. ها هي ما كبيراش بزاف. ثم الاختيار كيبقى لكم الاخوان الاخوات. تشوف الراس، شوفوا معايا anti-tache كي جات هذه واعرة صراحة. واخا بشحال هذه؟ بالنسبة لهذه متر 20 دايرة 3000 درهم. 3000 درهم. شوفوا معايا الثوب اللي خدم لكم به الناموسيه ولا الكادر خويا محسن. يا سلام، كنديروا العود ديال 17 وكنرونديو بال éponge باش كيعطي هذا ال bombage وكيعطي هذا الجمالية. وال tissu كذلك، ال tissu راه كنخدموا ب tissu anti-tache premier choix، وراه tissu ماشي ديال 40 درهم 30 درهم، كنخدموا ب tissu ديال 70 ما فوق. نعم. وهذه بالنسبة لهذا المتر 60 على جوج راه دايرة 5000 درهم، 4500 للمتتبعين فقط. يقول لي جاي من المتتبعين، ضروري نقول جاي من القناة. وبالنسبة لهاد اللون راه كيبقى اختيار. هاد الناموسيه avec rangement كما كتشوفي بال rangement. شوف ال rangement تبارك الله قداش. اما ال mécanisme ما تهضروش ما تذاكروش. والعود راه ما تنخدموش سميتو بالعود bois rouge، هانتي كما كتشوفي تبارك الله. وفيها واحد الغرف كاين الغرف تبارك الله اللي دار شي حاجة نخشيو هنا نحطوه هنا ان شاء الله. اللي دار شي زبله يجي يجري يتخبى هنا. الله يعطيك الصحة. يلا زيد اش مازال لينا؟ ندوزو لواحد الناموسيه في المحل وندوزو ل l'éponge. واخا هادي ما غاديش présenter اخويا. هادي راه اختها ديال المحمدية، جوج طبالي. oui انا نوريها لكم هنا، راه هي محيدين عليها بلاستيكه رائعة كتحمق. انتم الفيرزاتشي ماشي اي طبله، شي حاجة الفن تاع الفن. شحال قلنا الثمن عاود؟ بالنسبة للطبله 4000 درهم. هذه 4000 درهم الصبية مع المتابعين. و 4000 درهم نديروا لها 4000 درهم، راه مصايب معاهم ياك 4000 ناقص. ولكن راه اللاتر كنهضروش حنا على ال bois rouge. اخوان الاخوات كما كتشوف هذا الموديل ديال هذه الناموسيه، ها انتم كاينه هذه الناموسيه هذه. شوفوا بالنسبة للزواقات راه متوفرين بزاف، راه ما كاينينش غير هاد الزواقات اللي كتشوفوا في الكادر ديال الناموسيه، وانما كاينين بزاف. دخلوا عند خويا محسن يلوح لكم التصاورات، les salons، les tapissiers موجودين، كلشي les موديلات ديال العود ولا هذه، ولا ديك الساعة ان شاء الله يتفاهم معكم في الاثمنه. واخا هذه بشحال غتبقى؟ بالنسبة لهذا الموديل 3D بهكا bâclé بتشوب bâclé، هذه راه كتبقى 5500 درهم. 5500 5500. وكان كنخدموا بالعود مادري، بالمادري. المادري بالمادري. نعم تبارك الله مخدوم على الاخوان والله الا كتبقى ناموسيه واعرة صراحة الفن. انتم تكرينيو تواصلوا مع خويا محسن. بالنسبة لل éponge راه العود راه كنخدموا بال éponge ديالو complet باش ال client ما يتعذبش، كنصايبوهم ليهم بال éponge ديالو. راه كنخدموا بال éponge 33، راه ال tissu عندنا ديالهم tissu كاين 33، éponge 33 راه موجود ال éponge بكثرة هنايا والداخل. بغاو ال éponge ديال البصمة حتى هو كذلك راه كنخدموا به. بالنسبة ل 33 ديال 600 درهم، وبالنسبة ديال البصمة ديال ثلاث البصمات ديال 650. La pièce علاش كنهضروا؟ La pièce ب 33 و arrondi ديال l'éponge، arrondi من القدام والظهر simple بجوج. صافي الاخوان الاخوات هذه في التخفيضات. في التخفيضات 600 درهم 650. بالنسبة لنعت محل صالونات محسن كيتواجد ولاد وجيه كما قلنا مدينة القنيطره ب double voie. هي هذه ديال ولاد وجيه راه معروفة، هذه double voie ولاد وجيه en face مع محل السوري. ها هو السوري en face مع هذا المحل هذا. وهنا في كان المعرض كتجيو على ال feu rouge، الناس اللي جايين من station زيت من الفوق كتلقاو ال feu rouge، ها هو ال feu rouge كتجيو عليه مباشرة. هذا هو المحل، الكراجات ديالو كما كتشوفوا معايا بالحمر. مرحبا مرحبا بالجميع. بالنسبة للناس اللي ما عرفوش اللي جايين من منطقة اخرى تواصلوا على الرقم اللي خليت لكم تحت من الفيديو باش ان شاء الله خويا محسن يلوح لكم ال local تجيو عنده حتى المحل. ومرحبا ومرحبا بالجميع.